إذا السلام عليكم وتحية طيبة للجميع، ومرحبا بكم مجددا في هذا الفيديو هذا اللي هو موجه للتلاميذ سنة الثانية بكالوريا وحتى السنة الأولى بكالوريا، ماشي إشكال. يعني موجه لواحد التلاميذ، واحد الفئة معينة اللي هي هما ما عندهمش تبارك الله الصعوبة في الإجابة على الأسئلة الخاصة بليتيود دو فونكسيون، ولكن الإشكال هو أن اللي كيوصلوا لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال هاد لا فونكسيون تما كتبان الصعوبة ديال هما ما تيعرفوش يجاوبوا على هاد لا فونكسيون، وهي مسألة بسيطة كيخصها غير شوية الخاطر ونتغلبوا على هاد الصعوبة هذه. إذا الهدف ديال هذا الفيديو هو كيفاش أننا نضمنوا نرسموا التمثيل المبياني بكل سهولة. اذا اللي كنقترح عليكم هو اننا غادي نشوفوا واحد النموذج ديال الامتحان وطني، وغادي نصحوه بطريقتين. الطريقه الاولى غنناقشوه في لوجيسيال جيوجيبرا، والطريقه الثانيه غادي نرسموه بطريقه عاديه بستيلو عادي. اذا الى حدود الدقيقه 17 من هذا الفيديو غتلقى الطريقه الثانيه الا بغيتي دوز مباشره للطريقه الثانيه اللي هي بالرسم. اذا على بركه الله. طيب بيان، الوغ هنا خديت لكم مثال اللي هو الامتحان الوطني ديال السنه ديال الدوره العاديه 2018 الخاص بمسلكي علوم الحياه والارض وعلوم فيزيائيه، خيار فرنسي بيوف. الوغ عندي هنايا اون فونكسيون numérique définie sur R par f de x est égal à x carré moins x facteur de exponentielle de moins x plus x. وهنا لاحظوا معايا انا لا بارتي الاولى كاع ما خدمت بها، غادي نجاوبكم علاش. الوغ لا بارتي دوزيام بارتي ديريكتومون مشيت ليها. الوغ عندنا C sa courbe représentative dans le repère O et J orthonormé bien sûr. Alors vérifiez que f de x est égal x carré sur l'exponentielle de x moins x sur exponentielle de x plus x. Alors pour tout x de R, puis montrer que la limite de f de x est égale plus l'infini quand x tend vers plus l'infini. C'est-à-dire بأن هادشي كامل باش تعطينا هاد لو ريزولتا. وحنا اللي تيهمنا في هاد السؤال كامل هو هاد لا ليميت هادي. يعني ديجا هو عطاك لو ريزولتا، ما خلاكش معلق، ودي يعني شي حاجه يعني ما بقاش عندنا العذر. لا ليميت دو اف، دونك اهم حاجه في هذا السؤال هي هاد لا ليميت اللي غنحتاجو غنشوفوها. دوزيام كيسيون، كالكولي لا ليميت دو اف دو اكس موان اكس كون اكس تون فيغ بلس لانفيني et en déduire que C admet une asymptote d au voisinage de plus l'infini d'équation y égale x. هذا أهم شيء عاوتاني. السؤال الثالث vérifier que f de x est égal à هادشي هذا pour tout x de R, puis calculer la limite de f de x quand x tend vers moins l'infini. Petit d, بعد ما نكالكوليو هادي نعطيو l'interprétation du résultat. géométriquement خصنا نعرفو شنو كتعني هادي، وهاد لا ريبريزونطاسيون جيومتريك هي اللي غنحتاجو في لا ريبريزونطاسيون غرافيك بيان سور ديال لا فونكسيون. الوغ عندي هنايا montrer que f de x moins x et x carré moins x ont le même signe pour tout x de R. يعني غنجاوبك هنايا، ولكن الهدف من هاد الدوزيام كيسيون هو c'est de trouver que C est au-dessus de D sur chacun des intervalles moins l'infini 0 1 plus l'infini et en dessous de D sur l'intervalle 0 1. كنجيو لا troisième question اللي هي montrer que la fonction f est décroissante sur moins l'infini 0 et croissante sur 0 plus l'infini. وهنا ما بقى لنا الا نرسمو او قبل هنا عطاونا admet deux points d'inflexion d'abscisse respectifs 1 et 4، يعني غنبينو بان لا كونكافيتي. اي فينالمون كنقدروا ديك الساعه ندوزو لا كونستركسيون. حنا قلنا غنبداو بلا كونستركسيون هي الاولى دو فونكسيون، وعاد غنشوفوا كيفاش هادو غيساعدونا في لا فونكسيون. بالنسبه لهاد اي قبل ما نهضروا ندوز لهذا، بالنسبه لهاد لا بروميير بارتي، هاد فين ما كيكون عندي دو بارتي في لو بروبليم، هو الهدف ماشي هاد لا بارتي لا جي، لا الهدف هو الدوزيام بارتي اف دو اكس، عليه داير الفيلم. ولكن عندنا واحد السؤال هنا 3 ا، هاد لا بروميير بارتي كلها على ود هاد مونطري على ود اف بريم. الوغ لاحظوا معايا هنا كي لقينا اف بريم اون فونكسيون دو جي دو اكس. دونك هنا راه ما يمكنش وصعيب اننا نناقشوا لو سين دو اف بريم دو اكس. لهذا هما ساعدونا هنايا باش غادي نجاوبوا على غنحدوا الاشارات ديال جي دو اكس اون فونكسيون ديال هاد لو طابلو.
يعني فيا هاد لو طابلو على حساب هاد لو طابلو دو فارياسيون هو اللي غيبين لينا شنو هي لو سين دو جي دو اكس، وبالتالي باغ لا سويت نقدروا نقولوا فوالا ها اف دو بريم دو اكس كيفاش داير، لان حنا كنعرفوا بان الاكسبونسيال توجور بوزيتيف، دونك الاشاره ديال هذه هي لو سين ديال جي دو اكس. ولكن كي قلت لكم هنا ما يمكنش نديروا بحال دابا نعمل ولا هذا ما نوصلش لشي حل. الوغ الحل الوحيد اللي عندي هو الفو ايتوديي لا فونكسيون، داكشي شنو عطاونا هاد لابارتي باش نجاوبوا على هذه. اذا اهم حاجه في هذا السؤال الاول هي هاد لو سين، وديجا ما عطاوهاش لينا، يعني خصك تعرفها من الطابلو، سهله تعرف تقرا في الطابلو. طيب بيان، الوغ نشوفوا لا فونكسيون ونرجع. فوالا الوغ هنا عندي في هذا لوجيسيال جيوجيبرا غنحاولوا نجاوبوا على هاد لونسومبل دي كيسيون. انا جو فوز بريباري كاع لي كيسيون اللي غنحتاجو، كاع لي دوني اللي غنحتاجو في هاد باش نجاوبوا على هاد الاشكاليه هذه. الوغ او ديبي هنا خدينا لا فونكسيون اف دو اكس، ها هي اف دو اكس تيغال اكس كاري موان اكس. الوغ غادي نجيب لي زينونسي رابيدمون، فوالا باش نحطهم قدامنا نشوفوا شنو كنديروا. فوالا نقرب شويه هنايا. فوالا بحال هكا. الوغ لاحظوا معي السؤال الاول كان هو après la vérification de cette expression il faut montrer que la limite de f de x quand x tend vers plus l'infini ça donne c'est plus l'infini. Voilà, هي la limite de f de x quand x tend vers plus l'infini c'est plus l'infini. Alors هنا هذا السؤال فاسيل، يعني كون اكس طون فيغ بلس لانفيني، كل ما اكس كتبعد كتمشي في بلس لانفيني، طون فيغ بلس لانفيني كتبعد، اش كيوقع لا فونكسيون حتى هي كتمشي للفوق، يعني ليماج ديالها حتى هي كتكون بلس لانفيني. دونك كون اكس طون فيغ بلس لانفيني f de x aussi tend vers plus l'infini. Donc on a tout simplement quand on la limite de f de x quand x tend vers plus l'infini c'est plus l'infini. ولكن هنا غنرجعوا لواحد المساله، لاحظوا معي هنايا. الوغ هنا اشاك فوا كنحسب لا ليميت دو اف دو اكس في بلس لانفيني كتخرج ليا بلس لانفيني، هنا ما يمكن ليناش نستنتجوا لو كومبورتمون دو لا فونكسيون مباشره. دونك هنا خصني ندير واحد، عندي بحال قلتي دي زانديكاتور خصني نتاكد منهم، هما اللي غيخليوني نستنتج لو كومبورتمون ديال لا فونكسيون. دونك ملي كتكون عندي لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ بلس لانفيني كتعطيني لانفيني سوا بلس سوا موان. الوغ اوتوماتيكمون كيخصني ندوز لهادي نحسب لا ليميت دو اف دو اكس سور اكس، كيكونوا اصلا 3 كا، يا اما 0 يا اما ان ريال ديفيرون دو 0 ولا بلس لانفيني ولا موان لانفيني. لانفيني هنا الوغ الا كانت لانفيني او بيان 0 هنا اون بو اون ديدوير ولا اون بو انتربريتي هاد لو ريزولتا ديريكتومون. غنقولوا بان في لانفيني il admet une branche parabolique ou zéro il admet aussi une branche parabolique. La différence c'est que هنا في l'infini كيكون هذيك la branche parabolique اللي dirigée par l'axe OY on a par l'axe OX. وإلا كانت ان ريال بحال الحاله اللي عندنا هذه وعندنا هذه في الحقيقه. الوغ اف دو اكس سور اكس ايت ايغال ان ريال ديفيرون دو زيرو، كيبقاو لينا جوج حالات. كيخصني نحسب اف دو اكس موان ا اكس، الا عطاتني ان ريال دونك راه ادمي اون اسامبتوت اوبليك اللي هي ليكواسيون ايغال تيغال ا اكس بلس بي، كنقول هنا ريال واخا يكون زيرو نول ماشي مشكل ان ريال. وإلا عطاتني لانفيني اون برونش بارابوليك ديريجي باغ ليكواسيون اللي هي ايغال تيغال ا اكس. تري بيان. الوغ نرجعو نشوفو هادشي اللي عندنا هنايا. الوغ شنو قال لك هنا؟ عندنا اف دو اكس لانفيني عطاتني لانفيني، دونك هنا حسبنا اف دو اكس موان اكس. اف دو اكس موان اكس بوي ديدوير كو سي، حنا ما نحسبوش هادي راه هي ساهله ولكن حنا ماشي هذا هو الهدف. ها الجواب، انا هذا الجواب هذا هو اللي تيهمني. ادمي اون اسامبتوت دي او فوازيناج دو بلس لانفيني ديكواسيون ايغال تيغال اكس، يعني اللي غنحسب هادي خاص تخرج ليا زيرو. ملي تخرج لي لا ليميت دو اف دو اكس موان اكس تيغال زيرو، الوغ لانتربريتاسيون ديال داك زيرو سي كو لا فونكسيون ولا لا كورب représentative de la fonction f admet une asymptote، واحد المقارب.
au voisinage de plus l'infini d'équation y égale x. y égale x هي هذه y égale x هي هاد لا droite هذه. alors لاحظوا معي هنا au voisinage غادا كتقرب. voilà au voisinage de 0 de plus l'infini كنلقاو بان هاد لا كورب سي ادمي اون اسامبتوت هي هادي au voisinage de 0. دونك هاد لا كيستيون الاولى في السؤال الاول صافي نقدر نعرف بان لا فونكسيون ديالها فين هنا شنو واقع في بليس لانفيني كيفاش داير. غيبقى لي البروبليم من هنا لموال لانفيني، اما هنا صافي راه عرفنا كيفاش دايره لا فونكسيون. طري بيان نمشيو للسؤال الثاني. دونك هنا ما غيعاودوش يسولوك على بليس لانفيني لان هاد لي دو كيستيون هاد لي دو ريزولطا كافيين. انا دابا موال لانفيني ليميت دو اف دو اكس كون اكس تون فيغ موال لانفيني انا غتحسبها نورمالمون غتلقاها لانفيني باينه. il suffit يعطيك اف دو اكس على اكس دونك هذه خص تخرج لك لانفيني، والا هذه ما بقات عندها حتى معنى. دونك مادام انا عطيتك اف دو اكس سور اكس هذه خص تخرج لانفيني. الوغ لاحظوا معايا كون اكس تون فيغ موان لانفيني كتمشي لهنا، كل ما كتبعد اش كيطرى لا فونكسيون كتطلع الفوق يعني تون فيغ بلوس لانفيني. وملي تنقولوا ليميت دو اف دو اكس كون اكس تون فيغ موان لانفيني تيغال موان لانفيني ولا بلوس لانفيني بحال اللي عندنا، خصني قلنا نحسبوا اف دو اكس على اكس. وهنا اللي كنحسب اف دو اكس على اكس لقيتها لانفيني، وها هي لانفيني ادمي اون برونش بارابوليك هي هادي ادمي اون برونش هاد الطابلو هذا خص تكون حافظو واكلو فاهمو ما عندكش فيه غرام د المشكل. دايوغ راه ماشي صعيب راه ساهل، خصك غير شويه الخاطر. الوغ هنا اون برونش نرجع لهاد الحاله ديالي اون برونش. دونك شنو هي لانتربريتاسيون؟ سي كو لا كورب ريبريزونتاتيف de la fonction f admet une branche parabolique dirigée par l'axe OY au voisinage de plus l'infini. Au voisinage de moins l'infini, pardon. Alors, غادي نجيو نعرف دابا برونش بارابوليك. دونك راه اخرين نعرف لا بارابول هي بحال اف دو اكس تيغال اكس كاري. الوغ هنا صافي سالينا دابا انا عرفت شنو واقع هنا وعرفت شنو واقع هنا. شنو بقى ليا؟ بقات ليا هاد لو ميليو الوسط. دونك هنا جا السؤال الثاني مونطري كو اف دو اكس موان اكس اكس كاري موان اكس اون لو ميم سين بور تو اكس دو ار. يعني لو سين ديال هادي هو لو سين ديال هادي، وهادي سي اون ايكواسيون دوزيام دوغري. دونك ادمي دو سوليسيون ها هما اللي درتي اكس كاري موان اكس تيغال زيرو غتخرج لك هادي وهادي لي دو سوليسيون. دونك هاد لي دو سوليسيون مادام هي ادمي دو سوليسيون عندها دو راسين اش كيعني؟ كيعني بان اف دو اكس اي تيغال موان اكس تيغال زيرو. دوكو راه اف دو اكس تيغال اكس، واللي كتقول اف دو اكس تيغال اكس يعني راه لانترسيكسيون اونتر لا كورب اي لا دروات. لا كورب ديالنا ولا دروات كيتقاطعوا في دو بوين، وها هما في لو بوين الاول ولو بوين الثاني. الوغ هنا قال لك مونطري اون ديدوير هي من بعد ما ندير هادشي هذا كو سي اي او دوسو دو دي sur chacun des intervalles. يعني هي الفوق من سي فوق من دي. ها سي هادي وهادي هاد لا بارتي وهاد لا بارتي هما او دوسو جاو فوق من لا دروات دي ان انترفال من موال لانفيني حتى زيرو ومن ان حتى بلس لانفيني. ولكن من زيرو لان من زيرو لان من هنا لهنا اللي هي هادي لا كورب جات من التحت او دوسو دو دي. فوالا دونك انا دابا عندي دابا نقدر نرسم نورمالمون. عندي هنايا انا كنعرفها من الفوق، هنا من التحت وهنا من الفوق. هنا غير بالاضافه لان غتقدر تسائل وغتقول شنو واقع الاف دو اكس من هنا لهنا شتيوا. الوغ بالنسبه لي زوتر كيسيون قلنا هنا راه 90% راه تقدر تجاوب وترسم التمثيل ديالك بدون اي مشكل. ولكن هنا غيجيو اسئله اخرين في الحقيقه هي بوغ فيريفي بحال يجاوبوا لك على الاسئله الاخرين اللي جاوبتي. الوغ غادي نجيب الاخرى باش تشوفوها. لا دوزيام بارتي هي هذه. الوغ غنحط هذه سيبوزو هنا وهادي غنديرها هنا كنظن واضحه نو. فوالا الوغ دابا هاد السؤال اللي جا الثالث مونطري كو اف بريم دو اكس ايت ايغال جي دو اكس اكسبونسيال دو موان اكس بور تو اكس دو ار اي اون ديدوير. هنا شنو بغينا نبينو؟ بان لا فونكسيون اف اي ديكرواسونت سور موان لانفيني زيرو.
ها هي ديكرواسونت وكرواسونت من 0 لبلوس لانفيني. وهذا كيشرح الاسئله اللي لقينا قبل او الاجوبه اللي عندنا قبل. ملي تقول موان لانفيني تعطيك بلوس لانفيني دونك لوجيكمون غتكون ديكرواسونت، وهنا هي كرواسونت. الوغ انا عرفتها ديكرواسونت كتقاطع في دو بوين. الوغ اي بوي كرواسونت. دونك باش نرسم شنو خصني؟ اول حاجه كنرسم لا دغواط ديالي، ثاني حاجه كنرسم هاد لو بوين هذا وهاد لو بوين هذا، ومن بعد كيمكن لي نلاقي باقي هادشي هذا ونرسم لا فونكسيون ديالي. الوغ هنا شنو عندنا؟ dresser le tableau de variation de la fonction f, vérifier que f seconde est égal à هادشي هذا et on déduire que la courbe admet deux points d'inflexion اللي هما في 1 و 4. ها 1. دونك لاحظوا معايا كي غتكون غادا لا فونكسيون هنايا، واللي وصلت لهنا هي غيرت لو سونس ديالها. يعني هنا كاف وفي الاخرى كاينه كونفكس، غيرت لو سونس ديالها. فوالا داكشي هنا قالك 1 و 4. الا مشينا ل 4 باردون نكحل هذه هنا، ها هي 4 هنا. لاحظوا معايا نقربها شويه، هي غادا حتى لو بوين 4 هنا. هنا انتم لاحظوا غادا هنا غتغير لو سونس ديالها باش غتمشي او فوازيناج دو يعني اسامبتوت بارابور لاكس لا دغواط y تيغال اكس. وهكذا نكونوا رسمنا هاد لا كورب. اذا بالنسبه للطريقه الثانيه عندنا هنايا كنبدا اللي غنبغي نرسم نورمالمون كنبدا ب طابلو دو فارياسيون. هو هذا عندي f est décroissante sur moins l'infini 0 et croissante sur 0 plus l'infini لقيناها. دونك هنا غنكونوا بينا بان f بريم سالبه في هذا المجال وموجبه في هذا المجال، وبما انها سالبه هي كتعطينا هذا المعنى ديال décroissante et croissante. دونك غتكون décroissante في 0 في moins l'infini 0 et croissante في 0 plus l'infini. من بعد كنحسب f de 0 غنلقاوها هي 0، ولا ليميت خاصه ديال f بريم دو f de x quand x tend vers plus l'infini عطاوها لينا هي بلس لانفيني. كذلك اللي غنحسبوا في موان لانفيني غادي نلقاو بلس لانفيني. وهكذا نكونوا عمرنا الجدول التغيرات. لو طابلو دو فارياسيون عندنا واجد. النقطه الثانيه عندنا سي لا كورب ادمي اون اسامبتوت دي او فوازيناج دو بلس لانفيني ديكواسيون y تيغال اكس. دونك اول حاجه غنرسم y تيغال اكس على هذا الشكل. حنا عندنا هنا سي ادمي اون اسامبتوت دي او فوازيناج دو بلس لانفيني، يعني كل ما كنبعد لهنا لا كورب غتقرب لهنايا، سيتادير هنا لا كورب غتسالي في هاد ليسباس هذا. المساله الثانيه او المواليه عندنا لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون سور اكس كون اكس طون فير موان لانفيني هي لانفيني. وقلنا بان هاد الحاله هذه كتعني بان لا كورب سي ادمي اون برونش بارابوليك او فوازيناج دو موان لانفيني، بمعنى غيكون عندي لا فونكسيون ستنتهي في هذا ليسباس دائما. هنا غتكون عندي برونش بارابوليك راه حنا كنعرفوها. الوغ غنرسم في الاول، غنبدا نرسم اولا قبل عندنا هنا سي لا كورب او دوسو دو دي، فوق الدي، فوق من الدي اشاكان دي انترفال موان لانفيني 0 اي 1 بلس لانفيني، يعني من موان لانفيني 0 غتكون على هذا الشكل. ثم عندي ثانيه او دوسو يعني من الاسفل اسفل دي في الانترفال 0 1. الوغ عندي من 0 1 دي سي او دوسو، ومن 1 لبلس انفيني عندي سي او دوسو من الفوق. دونك غادي تكون عندي على هذا الشكل. وحنا قربنا انتهينا هنا وبدينا من هنا وكملنا. ودونك هذه هي الطريقه باش كنرسم المبيان. نتمنى تكون استفدتوا من هذا الفيديو هذا، والى فيديو اخر ان شاء الله، ونحاول نديروا فونكسيون واحده اخرى حتى تبان لكم بان الامور ماشي صعيبه بزاف.